أيها الأحبة، تعالوا نعيش سويا مع هذه الفقرة المباركة، مع درة مهرجاننا، مع فانوس النور. ارقبوه وهو ينزل لنعيش لحظات تجديد البيعة. نبي الرحمة الذي تألم من أجلنا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم. تألم من أجلنا في الطائف وفي أحد حتى كسرت رباعيته وسال دمه وسقط في الحفرة. نبي الرحمة صلى الله عليك يا سيدي يا رسول الله، إذ تحن إليك البهائم، يحن الشجر ويحن الحصى. الله أكبر ولله الحمد، يصبح الحصى بين يديك. الله أكبر ولله الحمد، يحن إليك. الله أكبر ولله الحمد. انصر دينا محمد، انصر دينا محمد. جذع النخل حن إليك أنينا يا إمام المتقين، فناديته يا جذع النخل. سيدي ومولاي محمد، إلى اللون الأخضر نحن، إلى القبة الخضراء، إلى سجاد الروضة الشريفة، يوم نفد إليك وكلنا أمل أن تلامس شباهنا مكان أقدامك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليك، يا من منحك اسمين من أسمائه بالمؤمنين، رؤوف رحيم. يا أيها النبي، إن أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أنت أحمد، أنت محمد، أنت سيد الأولين والآخرين صلى الله عليك. انصر دينا محمد، وأنت تقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. رحمتك عمت الشجر والحجر حتى الهرة حتى الكلب، عمت الكائنات جميعها. رحيم في النبات، منعت تأبير النخل. سيدي ومولاي، كم نخجل حينما نكون بحضرتك، وكلنا تقصير، تقصير في دعوتك، تقصير في سنتك، إخفاق في منهجك. اللهم صل عليك، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. يا سيد الكونين، يا سيد الكونين يا رسول الله، أجمل منك يا حبيبي لم تر قط عين، أكمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. محمد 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 محمد. أطفالنا يحبوك، رسالتنا إليك اليوم إنا نحبك، على طريقك يا رسول الله سائرون. قفوا، رددوا معي، على طريقك سائرون، وبسنتك عاملون، وبدعوتك ملتزمون، وبدعوتك ملتزمون، وإلى نهجك منتمون. ما بقيت السماوات والأراضين
العهد العهد، الوفاء الوفاء، الحب والفداء لسيد الأرض وحبيب السماء. الله أكبر ولله الحمد. إذا أحسننا التربية على نهج حبيبنا ومصطفانا، رحبوا بحبيبة النبي صلى الله عليه وسلم التي ستمدح بالتكبير. قولوا الله أكبر ولله الحمد. يا الله، نرجو رحمتك بلسان المذنب. يا رسول الله، أنت الرحمة والإنسان، أنت حبيبي. في السنة الأولى من عمرك كنت رضيع بني سعد، لا مرضع ترحم يتمك، صامت غيوم السماء، صامت حتى من قطرة ماء، ساد القحط أرض بني سعد. غيمة صغيرة هناك، هناك في كبد السماء، عشقت نورك، فتنت فيك، ستظللك دوما. طلب الناس الغيث ونادوا يا غياث، هذه حليمة تحمي وجهك ما أحلاه. إلا أن الغيمة الصغيرة التي في السماء، إلا أن الغيمة هدنت من أنوارك فهي ترافقك على الدوام. في أحضان الراهب كنت، يركب في عينيك، يركب فيك جمال العينين الفتان. نسي الراهب قحط الماء، لم يذكر أن يدعو دعاء. أما أنت فغيمتك الصغرى فتنت من نظرة عينيك فتنتهى بنظراتك، أخذت تكبر وتكبر وتكبر. بدأت قطرات الأمطار كورد النرجس تهطل فوق الأرض. فيا الله، فيا الله، أكثر الناس لا يعلمون سبب الغيث، أغلبهم لا يعرف أنك طه. وفي السادسة من عمرك وفي طريقك إلى المدينة المنورة بصحبة أمك وأم أيمن، شعرت باليتم عند قبر أبيك، وفي الأبواب كنت على موعد مع فقد أمك. عدت لمكة لأب لأم تواسي فيك سباق. يا رسول الله، هل كان ينادي أطفال مكة على أمهاتهم بجانبك؟ وهل كنت تنظر إلى الأرض حين كانوا يصيحون يا أماه؟ كم ليلة، كم ليلة حملت رياح مكة دموع عينيك إلى الأبواء، وكم ليلة صحت باكيا أماه يا أماه؟ يا سيدي، يا رسول الله، من أجلك نحن عنك ننادي أمهاتنا يا أماه، من أجلك نحن عنك ننادي أباءنا يا أبتاه.
والعشرين من عمرك؟ أنت مختلف عن سائر البشر، لا يرقى إليك أحد. رائحتك الزكية تبعث الرحمة، صوتك يبعث الأمان. أنت محمد الأمين، أنت محمد الأمين. في 33 من عمرك تتدفق الرحمات كالأمواج. في 35 من عمرك، تعال لا تتأخر يا حبيب، تترك الأنات أبواب السماء. تعال لا تتأخر يا حبيب، ضاقت الصدور من طول انتظار قدوم الرسول. تعال لا تتأخر يا حبيب، أنت مدعو إلى جبل النور. في 40 من عمرك وأنت في غار حراء على جبل النور، يتنزل جبريل من السماء. كل ذرات الوجود ترفع الصلاة والسلام عليك، قلوب الكائنات تئن شوقا إليك. أنت لنا إشراق الصباح في ظلمات الليل، أنت نبي الله، أنت حبيب الله، أنت رسول الله. لماذا أحزنوك أيها العظيم؟ لماذا عذبوك؟ هل لأن أبا طالب قد مات فهاجموك؟ هل لأنه لم يبق من يحميك هاجموك؟ كأننا نرى عيونك عند الكعبة وأنت تقول سرعان ما شعرت بالوحدة لفقدك يا عماه. هل لأنك بقيت وحيدا؟ ألم يعرف من الذي يحميك؟ من وجدك يتيما فآواك؟ من أرسلك رحمة للعالمين؟ قالوا عنك مجنون فلم تجبهم، قالوا أنت مجنون أنت شاعر ولكنك لم تجبهم. قالوا من سينقذك ويحميك منا؟ أنت؟ أنت تقول الله. الله عز وجل يحف السماء بالخشية، أنت تقول الله والعرش الأعلى يهتز. كنت تقول الله في بدر فانزل لك 3000 ملك بخيولهم يقولون بأبي أنت وأمي يا رسول الله، يا رسول الله. في هذا الزمان ليس من أصحابك لكنهم أيضا يحبونك، دموعهم تشهد أنهم يحبونك أكثر من أنفسهم، لا أحد لهم سواك، والله يعلم أنك أنت أيضا تحبهم. في مرض الفراق دعوت فقلت بل الرفيق الأعلى، جبتك من صوف أطرافها بيضاء، لبستها وخرجت بها إلى المسجد، بهية عليك، جميلة عليك. وأنت تسألهم أرأيتم مثلها؟ من آخر الصفوف يأتيك صوت سائل،
هبنيها فداك أبي وأمي يا رسول الله. تروك لك ويطلبها؟ ألم يعلم أنها تعجبك؟ ألم يعلم أن الحبيب لا يقول لا؟ وهبته وكسوته حلتك يا حبيب، ورجعت إلى جبتك المرقعة. ما أعذبك، ما أجملك، ما أكرمك. هو أسبوع وتلقى ربك. صنع لك الجبة نفسها مرات ومرات، لكن قدرك أن لا تلبسها. طيرت رسالة حب على لسان أبي هريرة، أنه سيأتي أناس من بعدي يقولون: يود واحدهم لو يزدري رؤياي بأهله وماله ونفسه والناس أجمعين. قدوتينا يا حبيب، قدوتنا يا حبيب، قد رجونا بل بكينا يا حبيبي. حدثت أنسا بشوقك لإخوانك، قلت اشتقت لإخواني يؤمنون بي ولم يروني. قد أذبتنا حبا يا رسول الله، قد أبليت قلوبنا يا رسول الله. يا حبيبي تنادي من فوق منبر المدينة: أمتي، أمتي، يا سماء فرددي، ويا طيار فغردي. تنادي وأنت ترتدي من الأحزان أثوابا: يا داعي الخيرات، من لطف الله علينا بايعناك، تلون على ركبنا وبايعناك. آمنا بك، أحببناك، صدقناك واتبعناك. سمعنا وأطعنا يا رسول الله. الروح فداك، والنفس فداك، والأهل فداك. ما زلت بالأربعين من عمرك، وما زلت في قلوب أمتك أمير الملايين. كلنا فداك، كلنا فداك، كلنا فداك يا رسول الله. كلنا فداك يا رسول الله، كلنا فداك يا حبيب الله. طلعت علينا كشمس الصباح، طلعت علينا.
سلم الحسام. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد.